لكل الناس اللي بتعاني من مشكلة الزغطة الفيديو ده ليكم. دي بتبقى عبارة عن حركة لا إرادية، تشنج في عضلة الحجاب الحاجز مع إغلاق عضلة لسان المزمار. الزغطة دي في منها أنواع. المهم بالنسبة لي المدة، لو هي بتاخد يومين أو أقل دي مش مشكلة، دي غالبا مشكلة بسيطة وبتعدي. لو هي بتقعد أكتر من يومين، لو بتوصل شهر، لازم أكشف، لأن في أسباب مهمة لازم تتشخص وتتعالج كويس. الأسباب الشهيرة للزغطة مشاكل جوه الجهاز الهضمي زي ارتجاع المريء وفتق الحجاب الحاجز وقرحة المعدة والتهاب البنكرياس، وممكن تحصل مع التهاب الزايدة أو التهاب المرارة. في حاجات تانية في الصدر زي أمراض الرئة أو أورام الرئة أو أورام تجويف الصدر. في مشاكل في الأعصاب زي الجلطة بتاعت الأعصاب أو المخ أو الشلل الرعاش. في أدوية كتير بتسببها برضو زي الكورتيزون والأدوية النفسية وأدوية الشلل الرعاش. ممكن تحصل للناس اللي بتشرب كحول كتير، وممكن برضو تحصل للست الحامل. بنعالجها ازاي؟ في طرق سريعة كده، زي ان انا اكتب نفسي فترة، زي ان انا اشرب ماء بارد قوي، اشرب حاجة حمضية قوي زي عصير ليمون مركز. وممكن برضو ان احنا نمسك كيس كده مغلق ونتنفس فيه، نقعد نتنفس فيه الفترة، ده بيعلي ثاني اكسيد الكربون جوه الجسم فبيمنع الزغطة. في علامات مهمة لو حصلت مع الزغطة يبقى في إشارة لخطر موجود أو مرض مش كويس موجود، زي فقد الوزن بشكل غير مبرر، زي الصداع الشديد، أو الأعراض الخاصة بالفشل الكلوي. لو الزغطة موجودة عند مريض لفترة وصلت شهر أو أكتر لازم يكشف عشان نعرف سببها إيه. اسألوني على أي حاجة ودمتم طيبين.